السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا الفيديو من الاول حتى الاخير. اخوان والاخوات، ما غاديش نطول عليكم المقدمه. الا عجبكم الفيديو ديروا like، partage، كومونتيرات، الله يجازيكم بخير. غادي نجاوبوا هاد الهبيله اللي الله صبع عليها الحال، هاد السيدة اللي مقدمه اللي الله طفات عليها الشمعه. قالت لك اخوتي وخواتاتي، خرجات مع الصحافة كتعاود داك الشيء اللي عاودات في الفيديو. حقا ما حقا الزروالي قال لي الدعم مقابل الجنس، شد ليا فيدي. شوف، حنا كاع داك الشيء سمعناه، وانتي عطيتي فرصة الاعداء ديال الزروالي دايرين اللايفات وبيتين الليل كامل وما تيهلوا. شوفوا او شوفي، دابا انا غنمشي معاك في هذا الفيديو على قد عقلك، ياك؟ على قد عقلك، حنا كنا عيالات. دابا انت كتقولي بان العوله كتعتبريه انت خوك وشي حاجة اكثر من خوك، ياك؟ وهذا الشيء اللي وقع ليك قلتي حاضر ليه العوله، قلتي حاضرين ليه الدراري. بعدا وحدين من هادوك الدراري راه خرجوا شهدوا، قال لك هاد الشيء ما كاينش. من الاخر ساسوك، هاد الشيء قال لك ما كاينش، لا عندك شي دليل حطيه. اما العوله اللي كتقولي عليه بان هو بحال خوك، ملي هاد السيد بحال خوك وهاد الشيء اللي وقع لك شهرين هادي باش وقع لك هاد الشيء، علاش ما خرجتي صارحتي خوك ها اللي هو العوله وقلتي ليه اخويا اجي تشوف اشنو وقع ليا مع صاحبك اللي دخلته لداري وكلته طعامي، راه قال لي الدعم مقابل داك الشيء اللي على بالكم. كاين اخوتي ولا ما كايناش؟ ياك؟ وإلا كنتي هاد الشيء عاودتيه العوله ولا سميتو وسكت عليه، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه تا هو عطيتيه الطعام، وداك الطعام راه كيبرك في الركابي، يخرج يقول كلمة الحق. راه تا واحد ما غيفكك من الموت. هادي راه فيها تشتت عائلي. هاد الشيء راكم تدمروا في واحد السيدة اللي عندها 3 ديال البنات. المهم اخوتي وخواتاتي، كل التضامن مع مرات الزروالي. المراة كنتضامن مع المراة حيت انا مراة. علاش كنتضامن مع هاد المراة وما تضامنش مع هاد السيدة اللي خرجت؟ حيت هاد السيدة اللي خرجت هضرتها كلها كذوب. قالت لك انا تنمشي عند الدراري للقهوة يصاوبوا لي شي حاجة، عرضت عليهم للدار، كنمشي معاهم، نركب معاهم في الطوموبيلات. قولي لي اختي، انا دابا بغيت نقول لك كتهضري على الشرف وقلتي انا كون بغيت ندير داك الشيء ديال العلاقات كون ما نديرش قناة، كون راه مشيت ندير علاقات ونبعد من القناة. ياك؟ القناة قادرة تخدمي عليها من دارك، ماشي ضروري تمشي تخشي مع الرجالة وتمشي للقهاوي تجلسي مع الرجال وانتي كتشهدي على راسك بانك جلستي معزولة في قهوة في طبله انت وياه، وكتقولي بان ركبت في الطوموبيل معاه. واش في راسك داكشي اللي كديري فيه راه عيب وحشومه، راه عيب تخشي وسط الرجال وتجي غتقولي انا بغيت نخدم على قناتي. اختي حنا قبل منك في هاد السوشيال ميديا وكنخدموا في قنواتنا من ديورنا. شنو وقع لينا؟ ماشي ضروري نمشيو نتخشاو مع الرجال، ماشي ضروري نمشيو للقهاوي مع الرجال، ماشي ضروري نركبوا في الطوموبيلات مع الرجال. الا بغينا الحلال نجلسوا في ديورنا وننتقدوك ايها الناس، ماشي ضروري نتحكوا مع الرجال. انتي كتماكي وتعمري وجهك بالماكياج وتمشي جيت المحكمة وها انتي تتباني مع هذا في قناته، وها انتي مع هذا في لايفات، وها انتي مع هذا، ها انتي راكبه مع هذا في طوموبيل، ها انتي جالسة مع هذا في القهاوي، وتخرجي دابا هادشي كتقولي واقع شهرين ويلا فقتي من النعاس ويلا طفات عليك الشمعة ويلا خرجتي كتهضري على هادشي هذا. شنو المقصود؟ انا غنقول لك انا شنو هو المقصود اللي باغا تقصدي نتيا. ها باغا تقصدي بان بغيتي تثبتي البعض الناس اللي خرجوا واتهموا الزروالي بانه واحد فاسد، بغيتي تثبتي ليهم انت زعما حتى انا راه قال لي ودار لي ودار لي. ولا اختي حطي ما يثبت، ياك عندك الدليل، ياك انت كتقولي القهوة اللي جلسنا فيها الكاميرا، وسيري اختي خرجي الكاميرا، سيري اختي خرجي السيدي وتبتي ما عندك، ويكون قد فمك قد دراعك، حيت هادشي راه في عائلة عندك صحاب. هادشي ساهل، هادشي راه ماشي ساهل، هادشي راه صعيب، راه صعيب، راه غتنوض بهيجه تابعك، غتابعك بهيجه، لانك انت غلطتي في حق هذيك المراة، بعدا غلطتي في حق هذوك البنيات ديالها. ملي وقع لك هذا الشيء وانت بنت الناس وانت تتراعي وانت تديري، خرجي داك الشيء ديك الساعة قولي للعوله اللي بحال خوك، قولي اجي اخويا راه شنو وقع ليا مع صاحبك اللي دخلته ودرتو. هادشي ما درتيش وما قلتيش حتى اليوم، عاد خارجه كتهضري وكتقول فراسك انا راه ما صدقتكش، ما صدقتكش حتى قد هكا باش نتضامن معاك نهائيا. عارفه هضرتك كلها كذوب، وحتى داك القران اللي كتحطي عليه يديك وتتحلفي عليه راه باز ليكم، والله تباز ليكم. خافوا الله، خافوا الله، راه القران راه غادي يمشي معاكم، راه غادي يسرح معاكم. انا غادي نقولها لكم، راه غادي يخرج فيكم مسخط الوالدين. راه كاع اللي تيهز القران على الكذوب وتيحلف فيه راه غادي يخرج فيه، وماشي تيمشي ربي راه كيسرحنا، تيسرحنا. ولا ابتلاكم الله بشي حاجة غا كمدوها وسكتوا، عرفوا راه هذاك القران اللي كتهزوه وكتحلفوا فيه ومحال حتى واش مضين. انا كنقصد كاع اللي كيهز القران وكيوجهو مع الكاميرا وكيحلف على الكذوب. حشومه وعيب، حشومه وعيب تخرجي على واحد العائلة. انا والله العظيم الى هضرتك من طق طق حتى السلام عليكم كلها كذوب في كذوب في كذوب من الاخر، كذوب. لان كل كان عندك انت الدليل والله الا شديتيه، والله الا خليتيه. انت هذه هي الفرصة ديالك، هذه هي الفرصة ديالك. انا قال لي الدعم مقابل باش طلع لك القناة، وهذه اختي راه قديمة، هذه راه دازت شحال هذه في ايامات غزوله مع الملاهيط وزيد وزيد، دازت هذه. ولكن غزوله راه حطات الدليل، حطات الدليل ديال بان فعلا شنو قال لي وشنو قال لي والميساجات كل شيء. اما انت راه خارجه بلا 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 بلا، والهضره ما تشري خضرة. غتقولي الزروالي صاونا عليا، راه غيقدر يصاوني عليك حيت انت كنتي في واحد المجموعة، حيت انت عرضتي عليهم، حيت انت كنتي معاهم في المحكمة، حيت انت ركبتي معاهم في الطوموبيل، حيت هو كاين مع صحابو كاملين. يعني هنايا واخا يكون داير بيناتكم زعما التواصل عادي ماشي مشكل، عادي غيكون بيناتكم مثلا التواصل، لان انت كنتي داخله في ديك المجموعة معاهم، كتجمعي معاهم جيت المحكمة، كتجمعي معاهم في القهاوي، كتجمعي معاهم، وهادشي الشهادة ديالك انت. حطي الدليل بان فعلا هاد الهضرة اللي قلتي كاينه، وانا معاك، وانا معاك. ايوا واش ظهر لك؟ اش ظهر لك؟ ايوا غا وجدي ظهرك للشحط، حيت هادشي اللي درتي راه ماشي ساهل، هادشي راه ماشي ساهل. واللي غتابعك هي مراتو، مراتو غتابعك على الهضرة اللي كتقولي، غتقول لك حطي لي اختي ما يثبت بان فعلا هاد الهضرة اللي كتقولي كاينه. انا بغيت اختي، انا بغيت نشوف راجلي واش هادشي اللي دار معاك بصح، واش هادشي اللي كيدير فيه بصح. بغيت نعرف راجلي واش نيت فعلا خائن ولا شنو شنو شنو. ووجدي راسك للشحط ويكون قد فمك قد دراعك، حيت هاد الخرجه اللي خرجتي راه ماشي ساهله، وبالاخص في هاد الوقت هذا. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. اخواني اخواتي، انا تنقول لكم وتنعاود نقول لكم، الزروالي عنده اخطاء ديالو ومولفه كنتاقدو، ولكن في هذه القضية هذه انا راه مع الزوجة، انا مع الزوجة ديالو، ما نكذبش عليكم، ومعاه حتى هو في هذه اللحظة، لان عاد حسيت به بانه فعلا تيتعرض الواحد الهجوم. من الاخر دورتوه، درتوه في الوسط ودورتوه من الاخر. ولكن كلمة الحق لازم نقولها، يبغي اللي يبغي ويكره اللي يكره، اللي بغى يجلس معايا ومرحبا به، واللي بغى يدير like ويبارطاجي مرحبا به، واللي بغى يخلي تعاليق مرحبا به، السلبيين ولا الايجابيين كلشي مرحبا، ما عندناش مشكل، كل واحد يعبر ويعلق كيف ما بغى، كيف ما حنا نعلقوا ونحلوا، نتوما عندكم الحق. من الاخر اخواني اخواتي، غنقول لكم دوزوا بخير، ونتلاقى معكم في فيديو الجاي، وهذا الشيء ما غاديش نسكت عليه ابدا، يبغي اللي يبغي ويكره اللي يكره.